السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ياسين، نعم، أريد أن أسألك بعض الأسئلة. تفضل. من ربك؟ ربي الله. ما دينك؟ ديني الإسلام. من نبيك؟ نبي محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلى الله عليه وسلم. ما الإسلام؟ الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. كم مرتبة للدين وما هي؟ للدين 3 مراتب. أولا الإسلام، ثانيا الإيمان، ثالثا الإحسان. كم أركان الإسلام وما هي؟ للإسلام 5 أركان. أولا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ثانيا إقام الصلاة. ثالثا إيتاء الزكاة. رابعا صوم رمضان. خامسا حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. ما منزلة الشهادتين من الدين؟ لا يدخل العبد في الإسلام إلا بهما. ما معنى لا إله إلا الله؟ معناها لا معبود بحق إلا الله. ما المقصود بلا إله؟ نفي جميع ما يعبد من دون الله. ما المقصود بإلا الله؟ إثبات العبادة لله وحده. اذكر شروط لا إله إلا الله. شروطها 8. أولا العلم. ثانيا اليقين. ثالثا الإخلاص. رابعا الصدق. خامسا المحبة. سادسا الانقياد. سابعا القبول. ثامنا الكفر بما يعبد من دون الله. ما معنى الشهادة أن محمد رسول الله؟ طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. ما المرتبة الثانية من مراتب الدين؟ المرتبة الثانية الإيمان. ما الإيمان؟ هو قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح. هل الإيمان يزيد وينقص؟ نعم. لماذا يزيد الإيمان؟ بطاعة الرحمن. لماذا ينقص الإيمان؟ بطاعة الشيطان ومعصية الرحمن. كم أركان الإيمان وما هي؟ للإيمان 6 أركان. أولا الإيمان بالله. الإيمان بالملائكة. الإيمان بالكتب. الإيمان بالرسل. الإيمان باليوم الآخر. الإيمان بالقدر خيره